زوجني انا خويا. كيدور عنده دابا ويشوفني. اصلا شفيق تيجيو عنده بزاف الناس من دوك البلايص يعني. اول سؤال. صافي راكي موجوده. قولي لي شحال في عمرك؟ 23. فايت تزوجتي؟ ايوا. والده؟ No. انت مطلقه وما عندكش الوليدات وكاينه في ايطاليا، جنسيه أيوة. ايطاليا. شنو اللي كيعجبك في الراجل كما قلتي لي؟ قلت لك كيعجبك الراجل رومانسي؟ تيعجبني الراجل يكون راجل فقط. واش انت اللي كيعجبك؟ ولا طويل؟ المهم ما علينا، انا تعجبني زيد الراجل. كملي. واخا قولي لي العمر ديال الراجل اللي كتقلبي عليه للزواج؟ تكون عنده 30 عام. العمر من 30 حتى 2000؟ لا، من 26 30 32. حتى 32 صافي؟ ما يكونش كثر؟ لا خويا كثر، شو قرداد اش غندير بيه؟ انا باقا بغيت نلعب معاه شويه بعدا. واش انت كيعجبك الزين يكون beau gosse عنده اللحيه؟ انا شوف لا شوف، انا الراجل واخا ما يكونش عنده بزاف الفلوس، فهمتي؟